والله شايلين اعلام طابوق ما شامرين. ليش؟ يعني احنا ما تابعين لا للتيار الصدري، لا للسيستاني، لا سنه، لا شيعه، لا كراد. احنا عراق، احنا عراقيين. هاي طالعين باعلامنا، هاي فاول يجون علينا بطلق حي غاز مسيل الدموع. ليش؟ ليش ارهابيين؟ وهذا عراق كله، يعني انا وغيره وغيري. ليش؟ بس ما حد يسمع لي. الله اكبر على كل ظالم، كل واحد باع العراق. يعني انتم شنو؟ لا تخلونا نطلع، لا تخلونا نتظاهر، لا تعطونا حقوقنا. اخر حساب سندني اشتغل فيتر، ها يوم 10,000 دينار معيشاني. الله اكبر عليكم. موطني موطني، الجلال والجمال والسناء والبهاء.